تعالوا يلا بينا نشوف عملت احلى فراخ محشيه ورق عنب، بس ايه حكايه. اول حاجه بجهز محلول النقع، حله وفيها ميه، ملح، فلفل اسود حصى، ربع حبهان، روزماري، ورق لوري، بصل وتوم بودر، كزبره ناشفه، كبابه صيني، ونسيبهم ونقلبهم لحد ما يغلوا 10 دقايق. بعد كده هنفضيها في بوله كبيره، وننزل بنفس كميه الميه مغليه او عاديه مش هتفرق، مكعب عصير ليمون، ونسيبهم لحد ما يبردوا خالص. نجيب بقى الموزة بتاعتنا، نفتحها كده بالشكل ده، وننزل بيها في قلب محلول النقع، ونقول عليها بقى غرقانة ولا أي حاجة، اشمعنى الكنافة يعني. ونسيبها مش أقل من 6 ساعات. نيجي بقى للتتبيلة بتاعتنا، هنجيب الخلاط بتاعنا، نص بصلاية، نص ليمونة، نص طماطماية، نص فلفل كوبي، ولو حراق يا سلام، ملح وفلفل، معلقة صلصة، توم مفروم، وشوية زيت زيتون، ونضرب لحد ما يبقوا بالقوام دوت. نجيب بقى الموزة بتاعتنا، ننزل عليها بنص التتبيلة، ونقلبها ونتبل بقى كل حتة في الفرخة بتاعتنا. نركن بقى الموزة بتاعتنا شوية على جنب. بعد كده جبت شوية بطاطس وجزر متقطعين، شوية بصل شرايح، شوية طماطم وفلفل وليمون شرايح، وننزل عليهم بباقي التتبيلة ونقلبهم كويس قوي. بعد كده هجيب كيس حراري وهعفره بالدقيق من جوه عشان مفيش حاجة تلزق فيه. نحط بقى فيه البطاطس، وبعدين ننزل بقى بالموزة بتاعتنا. بعد كده جبت بقى ورق عنب وحشيت بيه الفرخة بتاعتي ديت. بس حاجة ايه، عظمة. اهم حاجة ورق العنب ما يبقاش مكبوس جوه الفرخة. ونقفل الكيس كله كويس جدا، وندخله الفرن على حرارة 180 درجة لمدة ساعة وربع. بعد الساعة وربع فتحت الكيس، قلت بقى لازم اديها لون بقى. صلصة طماطم، ملح وفلفل، شوية ليمون وبابريكا، ودهنت بيهم الفرخة ودخلتهم على الشواية لمدة 10 دقايق. وبعد كده طلعت بالشكل ده. الله على الطعم والجمال. ولا ورق العنب ايه في حتة تانية خالص. الفراخ طرية جدا، طعمها مختلف تماما عن اي فرخة دقتوها قبل كده. بطاطس، طعم في منتهى الجمال. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وفولو على الفيسبوك عشان تشوفوا كل الفيديوهات الجديدة بتاعتنا. وهناكل ايه بكرة؟ السلام عليكم ورحمة الله.